السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه متابعيني؟ الوقت رجعت لكم تاني. طبعا السر الوقت ده اهو، انا بس دون كان سر كان بدي افرجيلكم بس، يعني الفيديو راح يكون صغير، فكان بدي افرجيكم شيء، انه هاد الطلاب في المدرسة، طلاب في المدرسة، الفصل الثالث، الدور الثالث، هاد الفصل فصل 3-1. طيب ايش سر هذا الفصل؟ في كتير ناس عم يتكلموا عنه، وايش سر هذا الفصل؟ وفي ناس عم تقول اني يعني عم اعمل الطلاب في هذا الفصل وما بعرف شو هيك. فرح اقول لكم الطلاب يلي هون بالفصل، طلاب المختفيين يا جماعة. ايه ده؟ What؟ شو اللي جابها لهون؟ استنوا خليني اعمل، يعني خليني اجيبها، خليها على المكان الطريق الصحيح يعني. طيب هلا رح فرجيكم بعض الصور للاشخاص المفقودين هون في ساكورا. طبعا الطالب الاول معانا مونزورو، هاد الطالب الاول اللي من فصل 3-1. طبعا هاد هاي صورته اللي انتم شايفينها، وهاد الرقم القومي تبعه. والطالبة هاي اسمها ما بعرف ريفيزا تقريبا، ريفيسا ما بعرف شو، بس هي الطالبة من مختفية كمان من هذا الفصل اللي انتم شايفينه. والطالبة اللي معنا كمان هي يونا او تقريبا يواني تقريبا ما بعرف شو. فهي الطالبة تحتها رقمها القومي مثل ما انتم شايفين من مدرسة ساكورا الضائعة. وهي كمان منهم اسمها تشاي او تشي تقريبا، بس راح شوف. هاي طبعا بيقول لكم انه تم العثور عليها من قبل، ما بعرف ساي. هاي النقطة اللي انتم شايفينها، هاي النقطة اللي انتم شايفينها، مش نقطة يعني، هاي الكلام اللي انتم شايفينها. هاد لاعب في ساكورا كان عم يلعب واكتشف سرهم يعني. وهاد هي الطالبة كمان اسمها يونيزا تقريبا او يونيزا ما بعرف شو، انتم اقرأوها انتم. وهي كمان كيراني كي، المهم هاي كمان ما بعرف شو يعني، ليش هي، ليش لون عينيها هيك يعني، ليش لون العينين تبعها هيك، لون مختلف ولون تاني مزبوط ما بعرف، انتم قولوا لي انتم. وهذا الطالب كمان هانوزو، هانوزو كمان يا جماعة هاد من فصل 3-1. وهاي الطالبة كمان نيت نايتز ما بعرف انتم اقرأوها انتم. وهاي هاي الطالبة كمان اللي هي يوجيني. تقريبا هاي الطالبة كنت بسمع عنها ان طالبة غريبة وهيك، كانت الطلاب يتنمرون عليها وما بعرف شو. وهي الطالبة كمان كاتي، هاي الطالبة اخت يلي فرجتكم هلا اللي هي يوجيني اختها، وكانوا الطلاب كمان عم يتنمروا عليها يعني. طيب وهي الطالبة كمان يومي، هاي الطالبة كانوا بيقولوا عنها انها بنت ذكية، وهي الطالبة كمان كانت كتير كتير طيوبة طيبة يعني وهيك يعني. هي اختها كوهونا ما بعرف شو يعني، اذا الحرف يلي بيجي فوقه شرطة مثل هي بينطق شو يعني، فانتم قولوا لي انتم بالتعليقات. هاي بتكون اختها بس بتكون لئيمة كتير ما بعرف ليش لئيمة. وهيك يا جماعة بتكونوا شفتوا صور الاشخاص يعني المفقودين من هذا الفصل، من هذا، ومش يعني ومش بس من هذا الفصل كمان، لا يعني شوفوا لما يجي مثلا عند فصل البنت لرينا تماكي، بنلاحظ انه في كراسي فاضية. يعني مثلا هي البنت راحت ثانية واحدة اما اعبلكم الفصل بس اصبروا. Okay يا جماعة بنشوف هلا انه كل الفصل اجا، وراح نشوف هلا. طيب هلا كلهم قعدوا. بنلاحظ يا جماعة انه في هاد فاضي، وهاد فاضي، وهاد كمان فاضي، هاد وهاد فاضي. طبعا هاد لرينا تماكي فما راح نقول عنه فاضي يعني، وهاد فاضي. شفتم؟ وفي وهاد كمان في كل الفصول، يعني في الفصل هاد في كمان يعني كراسي فاضية. هدول الطلاب المفقودين يلي ساكورا حذفتهم من اللعبة، ما بعرف ليش. طيب يا جماعة هلا خلص الفيديو اليوم، هاد بس يلي كان بدي فرجيكم يعني مو اكتر. بس يا جماعة يعني انا اسف كتير يا جماعة، حاولوا تحطوا مكانكم حالي في الدراسة وهيك يعني، لانه انا بدي يصير اجتهد يعني وصير مثل ابوي. ماشي، فيلا، فهلا، بشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. وطبعا، للناس يلي بدها تشوف ابداعاتي كمان في البيوت اللي انا بنيتها، الناس يلي عجبت في بيوت اللي انا بنيتها يعني. بدي اقول لكم يا جماعه ان اللعبه اتمسحت عندي واضطريت اني احملها تاني للاسف. والحمد لله، الحمد لله اني عرضت عليكم الاكواد البيوت اللي انا بنيتها، فانا اخدت الاكواد والحمد لله قدرت استرجعها تاني في اللعبه. فيا جماعه هلا بشوفكم على خير، وما فاضل شي على 2000 مشترك يا جماعه، فانتم اشتركوا، ماشي please اشتركوا يا جماعه. طيب يلا bye، بشوفكم على خير. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game.